غادي ندوزو دابا لا كلاس 3. لا كلاس 3 كونت داكتيف سيركولون. هاد لو كونت داكتيف سيركولون هو الحاجه اللي كتدخل للشركه وكدوز واحد الوقت قصير وكتمشي. ملي كنقولوا هاد الوقت قصير كنقصد بها قل من عام. كيف ما شفنا في لا كلاس 2 ولا كلاس 1، هاد لا كلاس 1 ولا كلاس 2 لي زيموبيليزاسيون اولا لي كونت اللي داخلين فيهم كلهم تيكونوا في لا سوسيتي اكثر من عام، كيبقاو اكثر من عام. يعني لو كابيتال ديال لا سوسيتي راه كيبقى اكثر من عام في لا سوسيتي. لي زيموبيليزاسيون ديال لا سوسيتي راه كيبقاو فيها اكثر من عام. لي زاكسيون ديال الاسهم ديال الشركه راه تيبقاو على الاقل عام. يعني كلهم هاد اي حاجه داخله في لا كلاس 2 ولا كلاس 1 كلها راه المده القليله اللي كدوزها في لا سوسيتي هي عام. دونك في هاد لا كلاس 3 هو العكس نهائيا ديال هاد لي دو كلاس اللي قلت دابا. هاد لو كونت داكتيف سيركولون كيف ما قلت في الاول هو الحاجه اللي كتدخل لا سوسيتي وكدوز فيها قل من عام وكتمشي وكتسالي. باغ اكزومبل غنشوفوا هذيك لا روبريك ديال 31 اللي هي ستوك. ستوك هو التخزين. هاد ستوك اولا هاد التخزين شنو كنخزنوا في هاد ستوك؟ لا مارشانديز، السلعه. هاد السلعه اللي هي 311 اللي هي بوست فيها بزاف ديال لي كونط. كاينه جروب ا جروب بي. المهم هاد الانواع ديال لي مارشانديز غادي نشوفوهم من بعد، ماشي في هاد لا كلاس، غنشوفوهم في لا كلاس 6 ولا كلاس 7 حتى هي. هاد لا مارشانديز هادي شنو هي السلعه اولا البضاعه. هاد السلعه وهاد البضاعه هي قابله لانها تشرى اولا تباع. يعني لا سوسيتي اما غادي تشري واحد السلعه وغادي تخزنها في ستوك ديالها، اولا غادي تبيع السلعه اللي عندها في ستوك وغتخرجها من ستوك. لاشا والفونت ديال لا مارشانديز ما كيدخلوش في لا كلاس 3، كيدخلوا في لا كلاس 6 و 7. يعني لاشا الشراء ديال السلعه كيدخل في لا كلاس 6 اللي غادي نشوفوها من بعد، والبيع ديالها غادي يدخل في لا كلاس 7 اللي حتى هي غنشوفوها من بعد. اما ستوك او لا كلاس 3 كيدخل فيها غير التخزين ديال السلعه، لا الشراء ديالها لا البيع ديالها ما كيهمناش في هاد لا كلاس. انا علاش قلت لكم راه غنشوفوا هاد البيع والشراء في لا كلاس 6 و 7 لحقاش ضروري غتشوفوا هاد لا مارشانديز في هادوك لي كلاس وحدين اخرين. ماشي ما غتشوفوهاش غير في لا كلاس 3 باش ماشي ملي تشوفوها في بلاصه اخرى غتقول كيفاش غنعرف انا واش هاد لا مارشانديز واش هاد لو كونط غندخلو في لا كلاس 3 ولا غندخلو في لا كلاس 6 ولا غندخلو في لا كلاس 7. لا على حسب ليطا، واش انت هاد السلعه شريتيها باش تخزنها اولا شريتيها باش تبيعها اولا بعتيها يعني خرجتيها من ستوك ديالك. غادي ندوزو لهداك لو بوست الاخر 312 ماتير اي فورنيتور كونسومابل. هاد لا ماتير اي فورنيتور كونسومابل اهم بوست فيها بلوتو اهم كونت فيها هو لا ماتير بروميير، المواد الاوليه. ما يمكنش شي شركه تمارس لاكتيفيتي ديالها بلا ماده اوليه. في المثال هاد لا سوسيتي متخصصه في البني، يعني كتشد لي شونتيي كتشد لي بروجي ديال البني، ضروري باش تبني خاصها لا ماتير بروميير. الا كانت كتبني راه خاصها السيما، خاصها الرمله، خاصها الحديد، خاصها اي حاجه متعلقه باش تعطينا اون فان كونط واحد لو بيان، يعني واحد الحاجه واحد لوبجي واحد البرودوي فيني. غادي ندوزو لواحد لو كونط واحد اخر اللي هو امبالاج. انا ديما كنعطيكم لي كونط. انا دابا كنهضر بالنسبه للناس اللي ما عندهمش فكره على لو بلان كونطابل ويلا عندهم الاس 1 ولا البروميير اني في ليستايا. هاد لي كونط اللي كنذكر لكم دابا هما اللي غتحتاجوا في البيلون، حيت البيلون هو اول كور اول ايطا دو سانتيز غادي تخدموها هي البيلون. هاد كيجي مع من موراها لو جورنال، كيجي من موراها لو غران ليفر. المهم بور لو بيلون مازال عندكم مشكل تلقاو لو كونط لي بغيتو في البلان كونطابل. راه هاد لي كونط اللي كنعطيكم هما لي كونط الاساسيين باش تبداو ان شاء الله. عندنا واحد لو كونط واحد اخر اللي هو امبالاج 31 23. شنو هو هاد لومبالاج؟ اي حاجه خديتيها باش تستهلكها، حليب، بيمون، زبده، سكر، ما يمكنش تعطى بلا امبالاج. هذاك لومبالاج هو اللي كيحمي هذاك لو برودوي باش يوصل للكونسوماتور فواحد ليطا اللي مزيانه واللي ما تاديش وما يعيبهاش. دونك بالنسبه لا سوسيتي لومبالاج حتى هو كيتعتبر مارشانديز، حتى هو كيتعتبر سلعه كتشريها، وحتى هو كيتعتبر ماده اوليه في التصنيع ديال لي برودوي ديالها. يعني باش تصايب الحليب راه خصها لي زانغريديون باش تصايب الحليب، وعاد لومبالاج اللي غدير فيه هذاك الحليب باش يوصل للكونسوماتور. يعني راه 50%
بالنسبه لا ماتير بروميير اي 50% بور لومبالاج، وحده كتكمل الاخرى. ما يمكنش يتباع الحليب بلا الامبالاج ديالو، وما يمكنش لومبالاج يتباع هكاك بلا ما يكون فيه واحد المنتوج لداخل. غادي ندوزو لواحد لو بوست واحد اخر اللي هو 313 برودوي اون كور. شنو هما هاد لي برودوي اون كور؟ فيه 3 ديال الانواع. كيف ما قلت هاد لي برودوي اون كور فيهم 3 ديال الانواع. هاد لي برودوي اون كور اون جينيرال هما لي برودوي اولا المنتوجات اللي ما كملش الانتاج ديالها اولا ما كملش التصنيع ديالها، بقى في طور الانتاج، يعني بدينا لا برودكسيون ديالهم ولكن مازال ما كملاتش. هذا هو المعنى ديال اون كور، يعني في طور الانتاج، في طور ان هذيك الحاجه تعطينا واحد لو ريزولطا فينال. في المثال عندنا هذوك لي بيان اون كور لو كونت 31 شنو هما هاد لي بيان اون كور؟ هما لي بيان اللي مازالين في طور الانتاج ديالهم. مثلا ناخذ المثال ديال دانون باش لا سوسيتي اولا باش داك هذاك لوزين يديروا لا برودكسيون ديال دانون، كيديروا لي زانغريديون اللي هما عارفينهم باش يعطيونا هذاك دانون، ولكن هذاك دانون مازال ما داروش فيه المواد الحافظه اللي غادي تقدر انها تخلي هذاك دانون يصبر عند واحد الفورنيسور اون اتوندون يوصل عند الكونسوماتور. يعني مازال ما تقدرش لداك دانون جا كاع لي زانغريديون اللي خاصينو باش يدار في لومبالاج ديالو ويمشي للمارشي. هادشي اللي مازال ناقص هذاك دانون باش يكمل يمشي للمارشي هو لو بيان اون كور. لو بيان هو دانون اون كور، هو دانون في طور التصنيع، يعني في طور الانتاج، يعني مازال ما كملش، مازال ما غنقولوش بلي الي بري انه يتباع ويتكونسوما من طرف المستهلك. عندنا عاوتاني لي سيرفيس اون كور لو كونت 34 سيرفيس اون كور، خدمات في طور الانتاج اولا في طور مهم. هادو دي سيرفيس ماشي دي بيان، يعني شي حوايج اللي ماشي طونجيبل، ماشي ملموسين، ماشي فحال دانون، فحال حليب، فحال شي حاجه اللي كنلمسوها، الحاجه اللي كنلمسوها وكنقدروا نقيسوها بيدينا كنسميوها ان بيان. الحاجه اللي انطونجيبل يعني ما كنقدروش نقيسوها، بيدينا كتسمى سيرفيس اللي هي خدمه. نعطيو مثال على هاد لي سيرفيس اون كور بحال هادوك الشركات ديال الارساليات بحال اغامكس، دي اش ال، فيديكس، هادو امانه، هادو كاملين دي سوسيتي متخصصين في الارساليات. يعني مثلا كتجي نتايا عندك واحد لاكولي بغيتي تصيفطها لواحد المدينه لواحد الشخص معين، باش توصل هذيك لاكولي لهذيك المدينه لذاك الشخص كتستغرق واحد الوقت على حسب المدينه، على حسب لي كونديسيون، تقدر تبقى نهار، يومين، 3 ايام. دونك انت كدير ليها سويفي، يعني كل مره كتعيط الو واش وصلت هذيك لاكولي ولا مازال ما وصلتش. هذيك الوقت اللي كتستغرقوا هذيك لاكولي باش توصل للبلاصه اللي انت بغيتي، وهذاك لو سويفي اللي انت كدير ليها باش تعرفها واش وصلت ولا مازال، هادو هما لي سيرفيس اون كور. يعني لو فات ان لاكولي ديالك بلوتو داك لو كولي مازال ما وصلش لديك المدينه، راه سيرفيس اون كور باقي في طور المعالجه ولا شنو غادي نسميوه. ولكن النهار اللي غادي توصل هذيك لاكولي، داك الكولي ديالك غادي يوصل لهذيك المدينه، ما غاديش يبقى يتسمى سيرفيس اون كور، غادي تسمى سيرفيس فيني. يعني صافي هذيك الشركه حققت لك هذاك لو سيرفيس اللي بغيتي، حققت لك هذيك لا دوموند اللي انت بغيتي توصل هذا الكولي لواحد المدينه، راه حنا وصلناها لك. يعني اون فوا هذاك الكولي يوصل لهذيك المدينه، ما غاديش يبقى يدخل في هذا لو كونط ديال سيرفيس اون كور، غادي يولي يدخل في لو كونط ديال سيرفيس فيني. عندنا واحد لو كونط برينسيبال في هاد لا كلاس 3 هو كليون. لو كونط ديالو 34 شنو هو هاد الكليان؟ العامل الرئيسي ديال اي شركه في النجاح ديالها هو لي كليون. هي اصلا علاش كدير لا برودكسيون، هي اصلا علاش كتمارس هذيك لاكتيفيتي ديالها باش تبيع وتربح. دونك الكليان هو لا باز ديال لا سوسيتي. كاينين دي باز وحدين اخرين ولكن هذه لا باز برينسيبال. باش تربح هاد لا سوسيتي وباش تكمل خاص يكون عندها كليان بزاف، وما يكونوش دي كليان ليتيجيو.
هاد لي كليون ليتيجيو غادي نهضروا عليهم من بعد، عندهم درس واحد اخر، ولكن حتى تافونسيو في لي زيتا دو سانتيز. لي كليون ليتيجيو هما لي كليون اللي ما كيخلصوش الشركه، يعني كيضيعوها في رزقها. دونك بالنسبه لنا دابا حنايا هاد لو كونط 34 21 شنو كيعني وامتى كنحتاجوه وامتى كنعرفوا لا كونطابيليزاسيون ديالو. عطاونا شي اكزرسيس فيه واحد السيد اكس شرا من عند لا سوسيتي ديالنا واحد لا مارشانديز ولا واحد المهم واحد السلعه اكريدي، يعني ما غاديش يخلصها، ما غاديش يخلص هذيك الساعه، كما تنقولوا بالكريدي. هي في لا كونطابيليتي كتسمى اكريدي، يعني ما غادي يخلصها لا اسبيس لا بار شيك لا بار فيرمون لا حتى شي حاجه. يعني غايقول لا سوسيتي صبري عليا. ملي في ليكزارسيس ديالنا تيقولوا لنا هاد الكليان اكس شرا من عند لا سوسيتي ديالنا واحد لا مارشانديز اغريك اكريدي، وما تيقولوش لينا لا قل من عام لا اكثر من عام، يعني ما عاطيناش هاد لو ديتاي ديال ان هاد الكليان ها امتى غادي يخلص لنا هاد الشيء اللي كنسالوه. اوتوماتيكمون غنسمعوا الكليان اكس شرا من عندنا لا مارشانديز اغريك اكريدي، غنديروا هاد لو كونط هذا 34 21. كون قال لنا غادي يخلص اسبيس غادي نديروا لو كونط كاس، مازال غادي نوصلوا له. كون قالوا لنا غادي نخلصوا باغ شيك يعني لا بنك، غنديروا لو كونط بنك حتى هو غادي نوصلوا ليه. ولكن دابا حنا سبقنا اول حاجه اول حاله عطاونا في البلان كونطابل هي اكريدي، يعني اكريدي الا ما غيخلصكش الكليان ديك الساعه غادي تدخل هذيك الشيء اللي كتسالو في لو كونط 34 21 كونط كليون. غادي نقول لكم واحد لانفورماسيون غادي تحتاجوها من بعد. الا انا كسوسيتي كنتسال واحد الكليون، هادشي اللي كنسالو كيتسمى اون كريونس. الا شي فورنيسور كيتسالني انا كسوسيتي كيتسمى اون ديت. هي بالدارجه ديالنا راه نفس الحاجه، كيف ما انا كنسال شي واحد كيف ما شي واحد كيسالني، نفس الكونسيبت. المهم واحد الفلوس خاصهم يرجعوا، يا اما يخرجوا من عندي وغادي يمشيو لذاك اللي كيسالني، يا اما هذاك اللي كيسالني غادي يعطيهم ليا. ولكن في لا كونطابيليتي لا، لا كريونس هي الا انا كنسال، يعني الا لا سوسيتي ديالنا غادي يدخلوها الفلوس. اما الا كانوا غادي يخرجوا من عندها الفلوس وغادي يمشيو لواحد لو فورنيسور اللي كيسالها، هذه كتسمى اون ديت.